السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، يا رب كل الناس دايما بخير يا رب. اول فيديو اعمله بعد عيد الاضحى المبارك، كل عام وحضراتكم بخير، تقبل الله منا ومنكم يا رب. الفيديو اللي انا كنت عملته قبل العيد اللي كنت بتكلم فيه ازاي اشغل لك فلوسك، تفسير صغير ازاي اشغل فلوس. انا مش عايزك تكون من الناس المستهلكين، يعني مش عايزك تكون انسان مستهلك، مش عايزك تكون بيتعب وبيشقى وبيجيب فلوس ومش عارف يوظفها صح، مش عارف يستغلها صح، او بيضيعها. ما هي حاجة من الاتنين، يا اما انت مش عارف تشغل فلوسك، او بتشتغل وبتشقى وبتكسب وربنا بيرضيك، وفي نفس الوقت بتضيعهم في حاجات مش هتفيدك. انا عايزك تكون انسان منتج، عايزك تكون انسان ناجح، عايز فلوسك تزيد، عايزك تكون ربحان، عايزك تكون كسبان، وبإذن الله هتكون كسبان. الموضوع بسيط خالص، بحب ابسط المعلومة للناس، ما بحبش اتكلم الكلام الكبير والمفردات الكبيرة. انا بتكلم كلام كأننا قاعدين نشرب كوبايتين شاي سوا وبندردش مع بعض. انا عايزك تعرف طريقك صح، تعرف مشوارك صح. هي دي المشكلة، بنعمل سيرش كتير عن حاجات كتير والوقت بيعدي، تلاقي دماغك في الاخر صدعت والنتيجة صفر. معاك فلوس عايز تشغلها حتى لو كانت قليلة، عايز تحافظ على قيمة فلوسك، مش عايز قيمة فلوسك تقل، خايف لفلوسك تضيع، خايف لفلوسك تتصرف في اي حاجة. كل ده كلنا بنمر بيه، وكل ده كلنا عايزين نشتغل عليه. ايه هو الطريق وايه هي الوسيلة؟ وهو ده اللي انا بكلمك فيه النهاردة، ان انت تقدر تحط رجليك على بداية المشوار الصح، تقدر تعرف انت عايز ايه بالظبط. النتيجة بتكون صفر، مشتت، مش لاقي حد يديلك المعلومة الصح، مش لاقي حد يحط رجليك على بداية المشروع او البداية الصح. هي دي المشكلة، ان انت ساعات بتكون عايز تعرف معلومة عن حاجة ما بتلاقيهاش، او بتلاقي معلومة سطحية، او بتلاقي حد بيشرح كلام كبير كده وحاجات كبيرة زي اللي بنسمعها على السوشيال ميديا. احنا عايزين نبسط المعلومة للناس، كلامنا يكون مبسط. الناس بتوع التنمية البشرية انا عايز اقول لهم رسالة من هنا، يا جماعة بسطوا المواضيع على الناس. والناس اللي بتجيب مفردات دايما انجليزي ويحشر كلمات انجليزي، كل كلمتين عربي يقول كلمة انجليزي. يا جماعة بسطوا الحياة للناس. انا واحد من الناس والله لما بلاقي حد كده بقفل الفيديو خالص مش عايز اتابعك. ما تكلمنا عربي بلسان عربي عشان افهمك، وخليك بسيط كده معايا ومع الناس، خليك بسيط. احنا ناس بسطاء عايزين نعيش ببساطة. ساعات كده بقعد افكر مع نفسي واقول يا محمد، انت مثلا النهاردة لو معاك نقول مليون جنيه، هنقول 500 الف جنيه، نص مليون، مبلغ كويس ومبلغ محترم، تعمل بهم ايه؟ طيب لو عملت بيهم مشروع النهاردة، اي مشروع ايا كان، جبت مثلا ملابس جاهزة، عملت مشروع منظفات، مشروع سوبر ماركت، اي مشروع، دي وجهة نظر الشخصية. انا بتكلم على وجهة نظر شخصية ورأي شخصي وانا مسؤول عنه. ممكن حد يكون خايف يدخل في مشروع يخسر اللي وراه واللي قدامه، مفيش، يقول يا ريتني ما دخلت المشروع ده، ويخلي ناس كتير خايفة تعمل مشاريع تجارية في التوقيت اللي احنا فيه ده. طب العلاج ايه؟ ما تيجي نفكر نعمل بهم ايه؟ طب ما تيجي نروح العقار. ايوه العقار مش هنقول مضمون، مفيش حاجة اسمها مضمونة 100%، بس احنا بنقول العقارات طريق آمن ماشي في امان. حتى لو ما عندكش خبرة فيه تقدر تكتسب الخبرة فيه. ان لو حد ما يعرفش في العقارات حاجة خالص وحط النص مليون جنيه دول في شقة كل يوم سعرها بيزيد، وفي نفس الوقت هيأجرها، هتجيب له دخل شهري حتى لو كان بسيط. في حد تاني عايز يصل لدرجة الاحتراف. يعني ايه الاحتراف؟ بدل ما هو شغال زي السلحفة في ربح بطيء اللي هو اللي بنتكلم عليه 500 ألف جنيه، جبت شقة أوضتين وصالة متشطبة، هجيب أسرة تقعد فيها تديني في الشهر من 1000 إلى 1200 جنيه إيجار، وسعرها بيزيد زي السلحفة بطيء. طب ما في طريق تاني في الاستثمار، ممكن أدخل فيه ال 500 ألف جنيه استثمرهم، وفي نفس الوقت بعد مرور سنة دورة الفلوس هتبقى أسرع، وفي نفس الوقت المكسب أكبر. هنا السؤال المهم اللي بيدور في أذهاننا كلنا، الناس اللي بتتفرج على الفيديو دلوقتي حالا، طيب إيه هو الطريق يا أستاذ محمد؟
الطريق ان احنا هنستثمر 500,000 جنيه في العقار، بس مش اي عقار، مش اي منطقة، ومش اي موقع. يبقى في مشروع بيني وبينك، انا مهمتي معاك بنور لك الطريق، مهمتي معاك بجيب لك موقع كويس، مهمتي معاك بأمن لك الورق، وده اهم شيء في الموضوع، ورق العقار نفسه. مهمتي معاك ان انا بجيب لك حاجة بإذن الله، بإذن الله ربحانة وكسبانة وآمنة جدا جدا جدا. خالص تحياتي الجميع بالتوفيق. كان معكم محمد الدويك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.